اللي يتحملون الشعب، ايش دعوه عاد شنو؟ ليش انت مو من الشعب شنو؟ ماشي، بس انه خلي يتحملون اللي ساكنين بصباح السالم. انت ليش ما تتحمل؟ ما اقدر انا، لا انا ولا كلبتي نقدر نتحمل. اللي عايشين ب 400 متر يجمعون كلهم ببيت واحد، جيران يجمعون ببيت واحد خلاص. شلون وانت ليش ما تجمع وياهم؟ انا كيفي برتاح يبا، انا كيف قاعد. ليش الكويتي ما يرتاح؟ الكويتي شنو مو انسان؟ مو كلهم يرتاحون، لازم ليش ما يعيشون يرتاحون شوي. كلهم؟ انت ليش لازم يحسون بالحرارة، لازم يحسون بالحرارة شوي. وانت ليش ما تحس بالحرارة؟ انا يبا انا ما اقدر، جلدي ما يتحمل والله. والكويتيين شنو جلدهم؟ خلاص كويتيين متعودين الحين، اللي يداومون ورواتبهم 1000 دينار 900 يتحملون. ليش ما تداوم اخوي؟ ليش انت ما تداوم؟ انا بابا حاط لي شركة. وبابا بابا من وين جايب شركته؟ وين جايب فلوس الشركة؟ وين راس المال؟ من وين هذه الفلوس؟ اشتغلنا سلمان، ايش فيك؟ شنو اخوي؟ شنو اشتغلت؟ هذا ورث يدي. منو جدك؟ ما راح اقول لك من يدي. okay، ورث جدك وين جاب الورث؟ عاد هو باق وسوى، ايش تراني انا؟ شلون باق؟ فلوس حرام، فلوس الشعب كله، طلع فلوس الشعب، طلع فلوس الشعب. انا بحاسبك. ما ابي ما ابي ما ابي ما ابي ما ابي ما ابي يجب ان يحاسب. ما ابي، لا لازم يتم محاسبتك، طلع فلوسك. لا ما ابي ما ابي ما ابي ما ابي. اللي عايشين على 400 متر وهذول خلاص يبون لهم مراوح ويعيشون. خلوا الكهرباء لنا يبا، احنا نبي تكييف. انا عندي سوني، عندي ربعي يوني نسانس، ما يصير. هم اللي عايشين على 400 متر خلهم يقعدون بغرفه واحدة مروحة تكفيهم بس خلاص. انا يعني انا مثلا سلمان، ليش المواطن شنو الكويتي شنو يعني مو مواطن حاله من حالك؟ لا يبا، شو من قال لك انت؟ ليش شنو الكويتي؟ بكيفي انا اعيش، انا اللي ساكن بالضاحيه 2000 متر، انا احسن من اللي ب 400 متر. عبد الله السالم مو كيفك، لا مو كيفك اخوي، دير بالك. الكويتي ولاء لهذه الديرة، مو نفسك ولاء للفلوس. يبا انت الحين مو تقول مو كيفك، راح اطفي عنهم كهرباء انا اليوم. يلا. لا مو كيفك، شغل فرن تطفي عنهم كهرباء. طف، اتحداك طف. لا مو كيفك اخوي. تبي اطفي عليك انت الكهرباء الحين؟ لا مو عزبه عندكم، البلد مو عزبه عندكم، دير بالك. سوالف عدل. شنو عزبه سلمان؟ مو مزرعة يعني، مو مزرعة عندكم محولين على كيفكم. حاط لكم صبي وحاط لكم ادوات وتلعبون بالبلد. لا مو كيفك اخوي. صبي يعني tea boy؟ بس قول لي اذا tea boy. ايه ماشي يلا ماشي اخوي ماشي. عارف انا شنو صبي؟ دقيقة سلمان، tea boy؟ ايه okay tea boy. ايش في tea boy؟ حلو tea boy بعد هاي يعني رشيشه، يعني الكلمة رشيشه. ايه عندنا tea boy اسمه مارك. مارك بعد يعني انتم إيه. حتى اللي خادمكم high class ها؟ ايه عنده بيت هو بعبد الله مبارك بعد حقه واهله. بس لا امس لما طفت يا بيتنا. ايه جا بيتكم بعد. ايه حلو زين. شنو وضع الكويتيين اللي انتم ما تشوفونهم كويتيين؟ شنو وين يروحون هذول؟ شنو وضعهم؟ يروحون ما يروحون، خليهم يروحون البحر. ليش ما تروح انت وياهم؟ شنو الفرق بينك وبينهم؟ انا بروح ميكانوس. تروح ميكانوس وبفلوس إيه؟ اخوي تروح؟ بفلوس ابوي اللي باقهم سلمان. باقهم يعني انت تفتخر بفلوس حرام؟ لا يدي اللي باقهم. زين يعني انت تفتخر بفلوس حرام. شكو انا، هو بذمته انا شكو فيه.